السلام عليكم، عاملين ايه؟ النهارده عايز اكلمكم عن حاجه اتسالت عليها كتير، وهي ايه اكتر حاجه بتكرهها في انجلترا؟ خليني اقول ان انت لما بتسافر بلد سياحه غير لما بتسافر بلد عشان تقيم فيها. لما بتسافر بلد وتقيم فيها مع الوقت بتكتشف ان انت في حاجات بتكرهها وفي حاجات مختلفه تماما عن اللي انت اتعودت عليها فمش عاجباك. فالنهارده عايز اكلمكم عن اكتر الحاجات اللي انا بكرهها في انجلترا. اول حاجه بكرهها في انجلترا هو البرد في انجلترا، سواء صيف او شتاء. البرد في انجلترا مش برد عادي اللي هو المطره دي خلاص احنا حاجه اتعودنا عليها، ولكن البرد اللي هو الساقع قوي اللي زي دلوقتي بيخليك مش عارف تعمل اي حاجه، مش عارف تخرج، مش عارف تلبس ايه، اللي هو انت لو لبست الدولاب كله انت برضه لسه بردان. فالجو ده رخم. بما اني اتولدت في مصر فانا طول حياتي متعود على الشمس، بس الشمس الحقيقيه اللي هي فعلا بتدفيك. انت هنا انت ممكن تشوف الشمس يعني في الصيف، بس شمس ما بتعملش اي حاجه، شمس ما بتدفيش. زي دلوقتي كده الشمس طالعه ودرجه الحراره 3. هنا حرفيا دايما الجو متقلب بشكل ممرض، يعني انت لازم يجي لك مثلا برد مرتين ثلاثه في السنه، اللي هو تبقى نازل الصبح شايف الشمس طالعه وبتاع وتخرج تلاقي الدنيا مطرت. الجو هنا اكتر حاجه الناس بتشتكي منها. انت يعني ممكن ما تتخيلش الموضوع ده، بس لما يبقى الجو غيوم وتلج والدنيا ساقعه بيحسسك من جوه ان انت قرفان متضايق مخنوق، في حاجه ناقصاك. سبحان الله فعلا الشمس بتفرق جدا في حياتك في السعاده، يعني بتخليك سعيد. وانا صغير في مصر في الصيف كنا بنروح نصيف، فنروح اسكندريه، نروح مرسى مطروح، يعني بتروح مكان ما داخل مصر تصيف فيه. هنا في انجلترا الناس لما بتصيف ما تلاقيش حد مثلا بيصيف من مدينه يروح مدينه تانية، مستحيل. يعني 90% من الناس الانجليز ما بيصيفوش في انجلترا، غالبا يا اما بيسافروا اسبانيا، المغرب، مصر، تونس، الجزائر، اي بلد تانية غير انجلترا. اي بلد فيها شمس حقيقيه اللي هو ممكن يقعدوا على بحر يستمتعوا بالشمس، مش عارف ايه الكلام ده كله. لكن هنا مفيش اصلا صيف، واي حد بيجي يستقر هنا كان هو اصلا عايش في بلد حر او بلد فيها شمس والحياه حلوه فعلا بيتخنق. يعني بعد فتره ما الموضوع الجو ده بيضايقه جامد. يعني على سبيل المثال بصوا، احنا دلوقتي اهو في وسط الكلام، اللي على الارض ده ملح. الملح ده بيحطوه لما الدنيا خلاص تبقى في بقى تلج هينزل، فبيحطوا ملح ان الملح بيدوب التلج، فده معناه ان هي هتنزل تلج بكره بعده كده يعني. فربنا معانا. كل بلد ممكن تروحها بتتميز باكله معينه الا انجلترا. يعني مفيش اكله كده تتعلم معاك او اكله تفكرك بانجلترا. الاكل هنا في انجلترا من الصعوبات الكبيره جدا. هو مش الاكل عامه، لان انت هتلاقي محلات تيك اواي كتيره جدا هنا، معتمدين على التيك اويز كتير، البراندز الامريكيه، البراندز الاوروبيه، بس اكل انجليزي بحت نادر. فانت لو خرجت تاكل بره 99% انت مش هتاكل اكل انجليزي، ودي حاجه اصلا الانجليز نفسهم اتعودوا عليها. كنت انا عملت فلوج عن اشهر 3 اكلات هنا في انجلترا، ممكن برضو تشوفوا من فوق هنا، اللي هو الفيش اند شيبس، وكان عندهم الجاكيت بوتيتو، وعندهم الفطار الانجليزي. الاكل هنا مش زي اكلنا، يعني مش هتلاقي مثلا بهارات بتعلم معاك او طعم معين بتحس بيه، لا خالص. مش زي مثلا دوله زي دولنا العربيه فيها اكل حلو، او دوله زي ايطاليا مشهوره بالبيتزا ومشهوره بالاكل الباستا ومش عارف ايه. لا هنا يعني مش مشهورين بحاجه. الحاجه الوحيده اللي ممكن تاكلها هنا هي الاكل الهندي. محلات الاكل الهندي منتشره في انجلترا بطريقه غير طبيعيه، والاكل الهندي اصلا ليه تاثير كبير جدا هنا في انجلترا. يعني غالبا مش هتلاقي واحد انجليزي وتساله انت ايه اكتر اكله بتحبها، الا مثلا ممكن يقول لك انا بحب الكوري. بيحبوا الكوري جدا. الاكل الهندي هنا منتشر لدرجه ان هم بيعتبروه يعني بتاعهم، مش عارف ازاي. انجلترا متاثره بالاكل الهندي لان هم من زمان كانوا بيحكموا الهند، وكمان هنا في مهاجرين كتير من الهند، فالاكل الهندي بالنسبه لهم بقى نمبر 1. كنت عملت فلوج عن الاكل الهندي والاكل الباكستاني، ممكن تقدر تخش تشوفه من هنا. انا اعتقد حبهم للاكل الهندي جاي من ان الاكل مليان بهارات وفيه طعم، مقارنه باكلهم اللي هو يعني ملوش اي طعم. السواقه على اليمين. موضوع السواقه على اليمين ده، ان انا دريكسيون على اليمين واقعد انقل نقلاتي على الشمال، كان بالنسبه لي معضله. يعني ان انت اصلا تسوق متعود طول حياتك بتسوق على الشمال وتيجي هنا تسوق على اليمين،
كان بالنسبه لي في الاول غريب، وما زال لحد دلوقتي الواحد احيانا كتير جدا بينسى ان انا ماشي في الشارع يمين، واغلبيه الشوارع هنا كلها كمان مصممه ان هي كل عربيات الدريكسيون بتاعها يمين، فتلاقي مثلا الحاره اليمين هي الحاره اللي ماشي فيها السريع، والحاره الشمال هي الحاره اللي ماشي فيها البطيء، عكس تماما اللي احنا اتعودنا عليه. فكل ده في البدايه كان بالنسبه لي يعني مشكله. هتلاقي مثلا يعني دايما كده اي واحد بيجي انجلترا اول ما بيجي رايح مثلا تركب مع واحد العربيه، فبتلاقي نفسك رايح راحه السواق وبتركب، بعد كده تكتشف لا يا جدعان انا اركب من الناحيه الثانيه مش هركب من الناحيه دي. الحوار ده هيحصل لك يمكن اول شهرين ثلاثه اول ما تيجي انجلترا. الساعه دلوقتي 6 مساء، واحنا دلوقتي في سيتي سنتر بتاع مدينه ليدز. عايز اقول لكم ان المحلات دلوقتي بدات تقفل، وكمان ساعه بالظبط مش هتلاقي حد في الشارع. حاجه من الحاجات اللي انا شخصيا بكرهها جدا في انجلترا هي الحياه الليليه. انجلترا ما فيهاش حياه ليليه، او بمعنى اصح لو انت شخص مسلم وعندك عائله ومالكش بقى في الشرب والنايت كلوبز والكلام ده كله، فبالليل بالنسبه لك مفيش خروج او مفيش حاجه تعملها. المحلات في حدود الساعه 6 الساعه 7 بيبداوا يقفلوا، مواعيد العمل كل يوم لحد الساعه 7 ما عدا يوم الاحد بيقفلوا الساعه 5. مفيش اماكن فاتحه غير السينمات والمطاعم والنايت كلوبز والبارات. فلو انت شخص زي مواليد القاهره بتحب تسهر مع اصحابك بالليل، تخرجوا تروحوا الكشك تقعدوا مش عارف تشربوا حاجه ساقعه، تروحوا تلعبوا بلياردو مش عارف ايه الكلام ده كله، الخروجات بتاعت بالليل دي مش هتلاقيها هنا. او بمعنى اصح لو انت تمام هتلاقي الدنيا تمام وتخرج عادي والحياه حلوه. لكن لو انت راجل عندك عائله واولاد وكده، على الاقل حتى يعني لو فكرت تاخد عيالك وتخرج هتخرج تاخدهم فين؟ بس ممكن في بعض الاحيان يعني لو في موسم مثلا موسم الكريسماس، موسم الهالوين، موسم الكلام ده كله، مش لازم تكون بتحتفل بالحاجات دي، ولكن في بعض المواسم بيبقى في ايفنتات معينه تقدر تروح تحضرها. فبيبقى في ايفنتات ممكن تتماشى معاك وتحب ان انت تعملها. يعني مثلا من فتره قريبه كان في بمناسبه الهالوين كانوا عاملين ايفنت في مول هنا ان هيقفلوا المول تماما بالليل ويجيبوا ممثلين يعملوا زومبيز، واكن الزومبيز بقى اخدوا المول كله، وانت بتدفع تذكره وبتخش بقى تتعايش في وسط الرحله دي وبتعمل مغامرات وبتاع، والكلام ده كان بالليل. فحاجه زي دي مثلا رحت خدت مراتي ورحت، يعني نادرا طبعا الحاجات دي ما بتحصل، بس يعني كل فين وفين ممكن تلاقي ايفنت كده بالليل تقدر تروح. فالخروجات هنا بالليل والحياه الليليه تعتبر محدوده جدا جدا، او بمعنى اصح يعني مش لكل الناس. اخر حاجه بكرهها في انجلترا حاليا موجوده دلوقتي، ويمكن مفيش حد عايش في انجلترا لما يسمعها في التلفزيون في الاخبار في الراديو في كل مكان، وهي بريكزيت. كلمه بريكزيت هي كلمه جديده دخلت المعجم الانجليزي في ديسمبر 2016. بريكزيت معناها بريتن اكزيت. لو سألت اي حد في انجلترا ايه اكتر حاجة بتكرهها في انجلترا دلوقتي هيقولك هي خروج بريطانيا من الاتحاد الاوروبي. للي ما يعرفش، مجموعة من ولاد الحلال في البرلمان قرروا ان هم يعملوا تصويت على خروج بريطانيا من الاتحاد الاوروبي. المهم عملوا التصويت والناس نزلت صوتت، انا من الناس اللي نزلت صوتت. كان التصويت بنعم او لا. نعم ان احنا انجلترا او بريطانيا كلها تخرج من الاتحاد الاوروبي، ولا نستمر ونفضل زي ما احنا الحياة حلوة والدنيا تمام. زي ما نقول كان في عقد جواز بين بريطانيا والاتحاد الاوروبي. فنتيجة التصويت كانت صادمة جدا. 52% من الشعب قالوا نمشي، و48% قالوا نقعد. نتيجة قريبة قوي، يعني اللي هو مفيش. وطبعا عشان الديمقراطية فبريطانيا راحت للاتحاد الاوروبي قالت لهم احنا عايزين نخلع، خلاص احنا عايزين نخرج من الاتحاد الاوروبي. ويمكن ده كان من اسوأ القرارات اللي عملتها بريطانيا على مدار تاريخها. طيب ايه تأثيره على الناس اللي عايشة في انجلترا؟ هو التأثير لحد دلوقتي غير معلوم، وده من الحاجات اصلا الغامضة اللي مخليه الناس خايفة. انت مش عارف ايه اللي هيحصل دلوقتي بكره لما بريطانيا تخرج من الاتحاد الاوروبي. هل هنخش اوروبا بفيزا؟ هل الاستيراد والتصدير بين انجلترا واوروبا هيبقى الموضوع صعب؟ هل الدنيا هتختلف؟ من ساعه ما اخدوا القرار لحد النهارده الجنيه الاسترليني في النازل، فالعمله مش مظبوطه، فنقدر نقول ان الموضوع ده بدأ يأثر على اقتصاد انجلترا. فالموضوع كله من اوله لاخره حاجه يعني رخمه جدا. وبعدين بقى انت بتسمع بريكزيت ده 24 ساعه دلوقتي في الاخبار
في اي حته تروحها بيتكلموا عن بريكزيت، لان هو لحد دلوقتي اصلا مش عارفين هنخرج ازاي. طب هنخرج بديل ولا من غير ديل؟ لو هنخرج بديل مع ان هم هيظبطوا مع الاتحاد الاوروبي، طب هنعمل كذا وانتوا تعملوا كذا والكلام ده كله. فده يمكن اكتر حاجه حاليا الناس بتكرهها. حتى الناس اللي صوتت بنعم قالوا نعم عايزين بريطانيا تخرج من الاتحاد الاوروبي، النهارده ندمانين. يعني دلوقتي كانوا حتى بيقولوا في التلفزيون طب لو ينفع نعيد التصويت تاني لان الناس غيرت رايها، الناس مش عايزه تخرج، اللي هو فاهم احنا غلطنا معلش احنا اسفين. لا مفيش طبعا، خلاص القرار اتاخد ولازم نكمل عليه. فده من الحاجات اللي الناس كلها دلوقتي بتكرهها في انجلترا. وبس كده، دي كانت اهم 5 حاجات انا حاليا بكرههم في انجلترا. اللي مش عايش في انجلترا ومقيم وقاعد فيها مش هيحس بالحاجات دي، او ممكن تشوفها تقول ايه يا عم الدلع ده. لا طبعا الحاجات دي مش هتفرق معايا. لكن لو انت فعلا عايش هنا وقاعد هنا الحاجات دي هتفرق معاك قوي. وحاجه اخيره، ابديت مهم جدا جدا جدا. شايفين ده؟ فيزا لتشاينا. ان شاء الله باذن الله الاسبوع اللي جاي، الجمعه اللي جايه هكون في الصين. الصين يعني من زمان جدا حلمي اروح الصين، بس ما جاتش الفرصه او الطريقه اللي اروح بيها لحد مؤخرا. موقع بان جود اللي انا دايما هما بيبعتوا لي برودكتس وانا بعمل لها ريفيو في الفيديوهات، بعتوا لي قالوا لي احنا عندنا بلاك فرايداي في الهيد كوارترز في المبنى الرئيسي بتاع الشركه، وعايزينك تيجي تحضر الايفنت ده وتكون معانا في الصين. انا بقى الصراحه اول ما سمعت الصين قلت لا، انا من زمان جدا نفسي اجي الصين، فان شاء الله طبعا هاجي. وقدمت على الفيزا والحمد لله جت، وخلاص ان شاء الله الجمعه اللي جايه هكون في الصين. متحمس جدا ان انا اروح الصين واصور هناك. هي طبعا انا رايح بس 7 ايام، فيعني مش هلحق قوي، بس ان شاء الله هحاول اصور على قد ما اقدر. فالجمعه اللي جايه ان شاء الله هيبقى فيه فيديو، وبرضه هحاول اصور فيديو تاني في خلال الاسبوع ده بحيث ان في فيديو ينزل وانا هناك في الصين. ولكن الجمعه اللي بعدها ممكن ما يبقاش فيه فيديو، فيعني معلش، بس ان شاء الله اول ما ارجع هعمل اديتنج للفيديوز اللي انا صورتها هناك وتنزل على طول ورا بعض. لو انت مش متابعني على الانستجرام، انا ان شاء الله هحاول اصور ستوريز وانا مسافر وانا في الصين طول الوقت، فهتلاقي لينك الانستجرام بتاعي في صندوق الوصف، او تكتب كريم السيد فلوجز على الانستجرام هيظهر لك. وان شاء الله باذن الله تبقى رحله جميله واخدكم معايا فيها وتشوفوا لما ارجع ان شاء الله. لو في حد في الصين في مدينه جوانزو، هي بتتقال جوانزو او خوانزو حاجه زي كده يعني، انا ان شاء الله اكون في المدينه دي، فلو في حد هناك حابب نتقابل وحابب يفسحنا في المنطقه يعني يبقى 100 100، ابعت لي على الانستجرام. وبس اشوفكم ان شاء الله الجمعه اللي جايه. السلام عليكم.